وبدها راكنة والعادي شنبي شلها في بارعة أربع بيم دي قال باجيب الظفر عالجول غواه السراب دي قال باجيب الظفر عالجول غواه كل بيت يحفظ ساكنة والبخص أهل الطرابين الصغارة والخيم ما أنا تعودت الحذر حسي كما حس الغراب في بيت يقبل ساكنة نعم والبخص على أهل الترابين الصغار غيرهم والخيام أنا تعلمت الحذر.